السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم فيديو جديد. اليوم بغينا نديرو واحد الفيديو مختلف، بغينا نوريوكم الحياة العادية اللي كنديرو كل نهار، هكا غادي تقدروا تعلموا كلمات جديدة. دابا غادي نمشيو نديرو الراديو ديال السنان، الراديو ديال السنان. يلا معنا. دابا احنا وصلنا، خصنا ندخلو ونتسناو لداخل. عرفتي دابا دخلت درت هذاك الراديو، عرفتي شنو الاحساس بالضبط؟ واش فايت لكم تفرجتوا في دراغون بول؟ كيديروا لك واحد الليزر هنا، واحد الليزر هنا، واحد الليزر كيبقى يدور. تخيلوا معايا جيت انا واغا بجوجنا درنا الراديو بجوج، هي خرج ليها الراديو ديالها بالزربه، انا بقاو كيتسناو لداخل باش يحلوا واش هاد الفم ديال انسان ولا ديال شي كائن فضائي. هادو السنان، هادو الدراس، وهادو النياب. دراس، سنان، نياب. دراس، سنان، نياب. ودابا ساليت الراديو وغنضربها بنعسه هنا، ولكن كاينين الدراري كيلعبوا كره غادي يبرزطوني. هادشي علاش ندير الجاكيطه الفوق وغنمشي. Bonne nuit. لحت لهم كره. واش تقبلي تزوجي بيا؟ لا. علاش؟ دابا غادي ناخذ بيكالا باش نرجع للدار. باش تاخذ هاد البيكالا هادي خاصها تكون عندك واحد l'application. هاد l'application ولا التطبيق بالعربية سميتو تطبيق. كتشارجي هاد l'application ولا كتشارجي هاد التطبيق وكتخلص وكدير تيت وكتحلك البيكالا وبالصحه وراحة سير للدار. ومن بعد فاش كنرجع للدار خاصني ضروري نمشي نتقدى جوج ميكات وعامرين. وفاش غادي نمشي للدار غادي تقول لي اغا ما جبتي والو. ونعطيكم واحد النصيحة، فاش تبغي تمشي عند مرتك وعارفها غادي تبقى تقول لك نسيتي هادي ما جبتيش هادي، قبل ما تمشي خذ pause، شرب قهوة، ارتاح، ومن بعد سير. خصك ما تدخلش للحرب وانت عيان، خصك تدخل للحرب وانت relax، فهمتي؟ هادي نصيحة. المهم الا بقيت حتى الفيديو الجاي نتلاقاو في الفيديو الجاي. الا مت في هذا الفيديو الله يعاون، نتلاقاو ان شاء الله. Bye. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، وبغيتكم تخليو ليا في les commentaires واش كيعجبكم هاد الطريقة ديال هاد الفيديوهات هادو ديال الكلمات اللي كنستعملو كل نهار في حياتنا اليومية، ولا بغيتو دروس بوحدها. المهم بغيت نقول لكم باللي حنا كنديرو حتى دروس اونلاين، كنديرو حتى دروس اونلاين. بالنسبة للناس اللي مهتمين، راه حنا كنديرو دروس مع ناس اونلاين، سواء عن طريق زوم سواء عن طريق جوجل ميتينغ، باش كنقدروا نعرفوا المستوى ديالك والطريقة اللي بغيتي تهضر بها بالدارجة. الا كنتي مهتم بهذا الموضوع صيفط لينا سواء message في l'email اللي مكتوب لتحت، سواء في الانستغرام اللي غتلقاوه لتحت. كنتمنى تكونوا كملتوا الفيديو حتى لهنا، وبغيت نقول لكم يوم سعيد، نتلاقاو في فيديو جديد. وما تنساوش abonner، like و commentaire باش تشجعونا نزيدو نخدمو.